توصيات. هذا لا يعقل، هذا روح التناقض، هذه روح المفارقه كبيره جدا. واحد الانسان ما عندوش علاقه، ما انتخبوه حتى واحد. رئيس جمعيه يكون منتخب من طرف الاباء، وهناك جمعيات فاتت الصلاحيات يبقى ديما رئيس جمعيه. وعاوتاني الملاحظه الثانيه، انا الناس اللي حاضرين في الاجتماع حديثا، الناس اللي حاضرين في الاجتماع تنطالب المسيرين. تكدون هذا الشارع زيد كمل. وسنطالب المسيرين تاع الاجتماع ان هاد الناس هادو اللي تيمثلوا جمعيات المجتمع المدني يقدموا لنا الصفه ديالهم، كل واحد يتناول الكلمه يقدم الصفه ديالو. واش من هو؟ ما نبقاش نهضروا بصفه فضفاضه. جمعيات المجتمع المدني ماذا تمثل هذه الجمعيه؟ شنو هي الاهداف ديالها؟ راه شكون الجمعيه تتهتم مثلا انت نعرف في بني شيكر راه عندنا جمعيه افاق، هذه هي الجمعيه المعترف بها، وتنشوف العضو ديالها ما حاضرش لانها تقوم بالدعم مثلا عندها التربيه غير النظاميه، عندها التعليم الاولي، عندها الى غير ذلك تتساهم. كاين جمعيات تيستغناش اللي تنتعاملوا مع الشركاء ديالنا، بينما اليوم راه نلقى في الاجتماع ناس ياخذوا كلمه باسم التعليم. هذه ملاحظات فقط. ثم كما اشرت في السابق كنتوا تعطيونا دوك التوصيات باش غادي نعرفوا النقاط اللي شاروا لها، باش داكشي ما عرفوش شنو غادي نناقشوا، كان يكون قدامنا باش نعرفوا شنو غادي نناقشوا. لان تنشوف هنا في التوصيات مثلا الموارد البشريه. الموارد البشريه ليست من اختصاص الجمعيات ولا الجماعه القرويه، فهي من اختصاص الوزاره. الوزاره هي اللي تتوفر الموارد البشريه. تدريس اللغه الامازيغيه لا دخل للجمعيات في الاخر، فهي موجوده من بين المواد الاساسيه المدرسه في المدرسه. وهنا تنشوف بان الجماعه اغفلت من خلال ما سمعت، اغفلت التعليم الابتدائي، تركز على التعليم الاعدادي متناسيه او مستصغره او ما سايقيناش كاع، نقولها بالدارجه ما سايقيناش كاع خبر. حتى واحد عمرو سولنا شنو خاصكم ولا كذا. واليوم تنشوف انكم تستدعيونا باش غنديروا تقارير ومحاضر ونرفعوها الى المسؤولين حبر على ورق. ولكن التساؤل اللي عندي انا اليوم، واش كاين شي برنامج ولا كاين شي ميزانيه هيئتوا شي حاجه باش غادي نعطيوكم هنا شنو هي الاكراهات وشنو هي المسائل اللي عندنا خاصه، ماشي غنكتبوها في الورق فقط. غنجيو لعندكم غنقول لكم توصيات ترفع الى المسؤولين، تمشي للعماله، تمشي لكذا، وراق توضع في الرفوف. ودار لقمان لا زالت على حالها، المدرسه ما زالت هي المدرسه. وحنا تنعانيو من مشاكل كبيره جدا، مثلا السكن ديال الاساتذه. انا نقول لكم استاذه التحقت بفرعيات الجبل، ما كاينش مرحاض، راجلها مشى قلب لها صاب لها مرحاض، مرته باش تمشي عندنا فرعيات يجيرون عندنا في ابو عجاجن. الاساتذه يبغيو يمشيو للمرافق الصحيه ما تيقدرش انه الاستاذ ولو كانت استاذه غادي يمشي من 8 الصباح حتى وموجود في وسط الدوار. المهم هذه مشاكل تنعانيو منها. علاش ما شاركتوناش في النوبه الاولى؟ غادي نعطيكم فين هو الدعم الاجتماعي. راه عندنا شوف، راه تيجيو الاباء تيصدعونا يوميا. عندنا دراري ما عندهمش، الوزاره تتسلم لنا الكتب المدرسيه 30% و70% فين باقيه؟ اين هي جمعيه المجتمع المدني؟ اين هي جمعيه الاباء؟ اين هي جمعيه الجماعه المحليه؟ حتى واحد ما شفنا تيتحرك. غير حنا تنتلاقاو دوك الناس يتهمونا، تيقول لك راه الوزاره صيفطات ما عطيتوناش. واش كاين دابا شي حاجه حاليا؟ واش كاين شي ميزانيه ولا كاين شي برنامج ولا كاين شي حاجه؟ ولا جبتوا لنا توصيات درتوها؟ حنا غادي نناقشوا معكم في التوصيات وكنتوا تعطيوها لنا والسلام. جمعيات امهات اباء اولياء التلاميذ لشيكر فرخانه. بالنسبه لهذا التهجم على جمعيات المجتمع المدني، بالنسبه للاخر السلطه المحليه عندها الملفات. من فضلك ليس في تهجم، الله يرضي عليك،
ماشي تهجم، تنقول لك لا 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 يا اخي، شوف راه ما كاينش تعقيب ولا الرد. اسمع لي، لا ما عندوش الحق يقول تهجم. لم اتهجم على اي احد. اسمع اسمع لي، لا لا ما غاديش تعطيني كلمه، لا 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 اسمع لي انت مسير. لم اتهجم على اي احد، وجهه نظر احترموا الاخر. لا اسمع لي، مع كل احتراماتي، شوف اسمح لي، شوف انا ما تهجمتش حتى على شي واحد. شوف ما تهجمش، شوف اسحب ذاك الكلمه. هجمت على كل شيء. لم اتهجم. اصوب المصطلحات ديالك اسمعني ولا رجع للمدرسه تقرا. شنو هو التهجم؟ واش عايرتك؟ ما معنى الجمعيات اللي ما عندهمش القانون الاساسي، ما عندهمش مسائل اداريه. كنجاوب غير على هذه المسائل بان واش كاينه ولا ما كاينه؟ كاينه ولا ما كاينه؟ بني شيكار فيه جمعيه. اين هي؟ اللي بغى يعرف السلطه المحليه ملفات كاينين، اي حاجه كاينه، شي مسائل شوف استاذي المحترم. شوف اسمح لي، لا لا يسحب بعدا اولا، يسحب استاذي المحترم. شوف سحب ذاك التهجم. انا لم اتهجم على احد. انت غادي تسبني انا في العلن ولا كيفاش تتحمل المسؤوليه؟ ما سبقتش راسك. لا راه السب هذا بطريقه. لا لا اسمح لي يا اخويا، انا اعترض. اسمح لي، واش انت فهمتي بان تهجمت عليه؟ لا شوف، واش انت فهمتي بان تهجمت عليه؟ انا راه ما تهجمت على شي واحد. شوف اخويا، اسمع الله يرضي عليك، تاخذ الكلمه ديالك عبر على الافكار ديالك. شوف احترم الاخر. شوف اي احترم اخويا. واش انا غادي يسمع لي بوجهي ديالي انا نقول التهجم؟ كيفاش غنسمعوا؟ غادي يقول لي بغاو. انا راه ما هضرتش معاه وما قاطعتوش. نسمعوا الجميع. بالنسبه لهذا اللقاء المنعقد اليوم، كان واحد اللقاء قبل ذاك اللقاء. شنو درنا؟ بغينا نديروا لجنه مشتركه جمعنا فيها الجماعه والجمعيات، وباش نكبروا هذه اللجنه المختلطه، باش نكبروها، باش تكون مقاربه تشاركيه تامه. استدعيناكم كرؤساء المؤسسات التعليميه. احنا باش نعرفوا وشنو خص داخل المؤسسه وداخل الاخر، تيكون عندنا رئيس جمعيه عضو في مجلس التدبير. انا جميع المؤسسات اللي عندهم عضو في مجلس التدبير عرفنا المسائل اللي خصهم. كاين اللي المساعده غادي تكون اللي نقدوا عليها، سواء شخصيا او المهم مسائل الدعم بالنسبه للكتب، بالنسبه للمسائل. احنا بغينا نكونوا اسره واحده. المنظومه التربويه فيها المدرسه، المتمدرس، المدرس، الاداره، هادو وجمعيه الاباء، هادو غادي يكونوا جمعيه الجماعات المحليه. هذا الشيء اللي جاء في الخطاب الملكي. الخطاب الملكي قال بان المدرسه المغربيه العموميه خص تكون في اللب من الاولويات ديال الجميع. كل شيء انشر. احنا ما جيناش هنا جبهه ضد جبهه، احنا جينا تكامل، واحد يكمل الاخر. الاسره واللي تيعاني، راه الاستاذ الا عانى راه ما غاديش يعطي لولادنا. الاستاذ فوقاش يعطي اي واحد في خدمته حتى يكون مرتاح. اول حاجه حنا ملي تنهضروا على الاساتذه كنهضروا عليهم بالخير، ماشي حتى شي حاجه. ملي نمشيو نديروا شكايه للنائب ولا للسيد المدير تنسولوا الاستفسار، راه كاين غير. دونك السيد المدير تيدير المسائل ديالو والاداره دير المسائل ديالها، ما حق حتى شي واحد. حنا ملي تنهضروا بالنسبه للجنه، بالنسبه لنا حنا اذا كنا نخدموا بمقاربه تشاركيه، نخدموا واحد يكمل الاخر. اما اداريا ما تيدخل حتى شي، ما عند حتى واحد شي حاجه يدخل اداريا بالنسبه لمدير المؤسسه، حيت مدير المؤسسه عنده المسائل ديالو خاصه. حنا اللي بغينا نخدموا، بغينا نشاركوا بان باش داك التلميذ وداك الاستاذ يكون. بالنسبه للاكراهات في بني شيكر بزاف. انا بعد واحد الحاجه اللي عند الساده المدراء، تنتاسف الاداره هي تعطيه فرعيه 7 كيلومترات 10 كيلومترات
ما كاينش المسالك اللي غادي يمشي المدير يمشي للفرعيه. كيفاش هذا المدير غادي يراقب؟ كيفاش غادي يكون هذا التجويد اللي بغينا تجويد التعليم؟ حنا الا بغينا نديرو نقصوا ما امكن نديروا التدخلات ديالنا، نقصوا ولو حد ادنى من هذه المشاكل اللي كاين. ماشي جماعة، لا ماشي جماعة. كمل تدخل. شوف لا غير نوضح للاخ فقط. قلت جمعية المجتمع المدني تاشي وحده ما طرقت الباب ديالنا ساعدتنا. اذا هنا انا ما تهجمتش، لم اتهجم، قلت الواقع ماشي تهجمت. انت باش تتهمني انني اتهجم على الجماعه واتهجم على الاخر، الله يرضي عليك سحب هذا الكلام ما خصوش يتقال. شوف غادي نرجعوا، شوف وغادي نوضح لك، شوف الصفه القانونيه. انت ما عندكش الصفه القانونيه باش تهضر كاع تمام. تقول لي شبكه، انا شوف الشبكه تتكون من رؤساء جمعيه الاباء. كاين الروس ما بقاش، كاين عبد الله ما بقاش، هذوما اللي تيكونوا معك الشبكه. يعني انت فاتك الصلاحيه. شوف الروس ما بقاش، انا هو المدير اللي راه رئيس جمعيتي انا ماشي ديالك. شوف رئيس جمعيتي مجموعة مدارس عبد الرحمن الضاحي. الاحترام الذي أكنه لجميع العناصر وخاصة منهم الإخوان ديالي اللي تعاملت معهم في مجموعة من المسائل. الاحترام للسيد رئيس الجماعة، الاحترام للسيد ضابط الدرك الملكي، الاحترام للإخوان الحاضرين جمعية آباء وأولياء وأمهات التلاميذ، الاحترام للإخوان مدراء المؤسسات التربوية الابتدائية. ما أكنه لهؤلاء لا يقدر بثمن، والدليل على ذلك العلاقات المتواصلة والرحم الذي دائما يتجدد. ما أثرني من قراءة المحضر الذي تلاه الأخ عبد الله هو نقطة مهمة جدا وتتعلق بضرورة الشراكة بين الجماعة وجمعية المجتمع المدني. عنوان عريض، كلمات كبيرة جدا، جماعة مترامية الأطراف. لكن ما يعزوني هنا في هذه العناوين وهذه الكلمات، وأنا جد متحسر من عدم تفعيل هذه الشراكة. مجموعة من النقط سجلتها وبمضض، من ضمنها توفير الأساتذة، تفعيل مجالس. هي الكلمة الختامية. أنا بغيت يوضح، ولكن مادام أن الأمر غير وارد أنا غادي نقول هذه الفكرة وسوف أنزع عني المسؤولية. وشكرا. بالنسبة لمجموعة مدارس الرازين عندنا تقريبا 5 نقاط أو 5 مشاكل. إذا بالنسبة للمشاكل عندنا 5 نقاط. واحدة منها تتعلق بالشؤون التربوية، وهي غياب أساتذة مادة الأمازيغية اللي تجعلنا هذه المادة هذه غائبة في المؤسسة. النقطة الثانية وهي ربط الوحدات المدرسية اللي تتقبل 5 وحدات من الماء الصالح للشرب في غير الماء الصالح للشرب عن المؤسسة. كذلك ربط الفرعيات إعلانيين في الشبكة الوطنية للكهرباء بحيث فرعية إعلانية تتوفر على الكهرباء. النقطة الرابعة والمهمة وكان شار لها السيد رئيس جمعية الآباء في الرسالة اللي وجهها للسلطات المحلية، وهي غياب دورية الأمن لحماية الأطفال والأستاذات من الأشخاص المختلين عقليا اللي تتعرضوا للسبيل ديالهم، مما تيجعل بعض المرات تتكون المدرسة شبه فارغة
الى تواجدوا هاد المختلين عقليا في الطريق، لا الاساتذه ولا التلاميذ تيغيبوا على المدرسه. والنقطه الخامسه والاخيره وهي انا بغيت نعرف جمعيات المجتمع المدني واش هي تتشاركنا ولا تتحامل علينا وعلى الاساتذه ديالنا، بحيث كاينه جمعيات ملاشة اللي تيطرقسها السيد راه هو تيتحامل على مؤسسة الرازي من اساتذه ومن اداره وعلى النيابه وعلى اللجان وعلى جميع الناس المتعلقين بجمعيات بمجموعه مدارس الرازي. والسبب الوحيد اننا رفضنا نعطيوه حجره، باش نوضعكم في الصوره، رفضنا نعطيوه حجره باش يعقد فيها الاجتماعات ديالو. والسبب انه ادعى بانه صلح فرعيه هيدون. القضيه هذه خصنا تعرفها السلطه، تعرفها الجماعه. اللي قام باصلاح فرعيه هيدون هي جمعيه الاباء. السيد يدعي بانه هو قام باصلاح نتاع جمعيه فرعيه هيدون. ملي رفضت له ولا تيتحامل علينا وعلى جمعيه الاباء وعلى النيابه وعلى السيد النائب وعلى اللجان وعلى الاساتذه، بحيث فيما تفتح المواقع الالكترونيه تلقى مجموعه مدارس الرازي. دابا راه سنتين هذه تقريبا فيما تفتح المواقع الالكترونيه تلقى مجموعه مدارس الرازي، شي الفاظ وشي تيتهمنا بالاميه وتيتهمنا بزاف د الحوايج. وشكرا. جمعيات التنميه البشريه ديال تيزان. بالنسبه لك سميتو النقطه الاولى اللي باغي نخليها هي النقطه ديال الدخول المدرسي. الدخول المدرسي ماشي تندار مؤخرا هنايا، ولكن الدخول المدرسي تندار في شهر 8 على الصعيد ديال العماله، على الصعيد ديال الجماعات المحليه والبلديات. يعني مور الخطاب الملكي ناض الحيحه ديال الاجتماع ديال الدخول المدرسي. الدخول المدرسي اللي كيفاش كنعرفوه ديما ديال العشوائيه. حنا كنعرفوا الدخول المدرسي التلميذ ملي كيمشي للمدرسه كتصاوبوا مو لا فوتميتو، كيصاوبوا الدري، كيلبسوا ليه الكسوه بحال انه عنده اليوم ديال العيد. كيمشي فرحان للمدرسه لابس مزيان المسائل باش يستقبل المعلم ديالو، يستقبل المدرسه ديالو، على حقاش عنده حنين مع المدرسه لمده عام هو تيقرا تماك فارق واحد الشهر ولا شهرين تيرجع ليه فرحان. ولكن اللي كنتفاجئوا بانه واحد المجموعه ديال التلاميذ واخدين كتب جداد، على حقاش هو الدري لابس كسوه زوينه جديده وعاطين ليه كتب مزيانين. كاين واحد ثاني عاود اللي لابس حتى هو باغي يستخدم المدرسه وعاطين ليه واحد المجموعه ديال الكتب ما فيها ما يتشاف، ما يقدرش يشوف فيهم في الدار. يعني كيخوفوه ذاك الكتب، شي مشطب، شي كاتبين فيه شي صور ماشي هادو هما، شي كلمات ساقطه. يعني هاد الظاهره ديال الدعم ديال المدرسي كما قالوا الاخوان يخص اعاده النظر. لا جمعيات اباء اولياء التلاميذ، انا ما كنمثلش شي مدرسه لحقاش، ولكن كنمثل الاعداديه. وغير مؤخرا هذا الصباح هذا هو جا عندي اب ديال التلميذ قال لك انا ولدي عطاوني دفاتر كتب قدام مسائل، غادي نمشي عند المعلم غادي نضربوا بيه. علاش غادي نضربوا المعلم؟ كنضربوا ذاك الكتب، علاش عطا لولدي هذيك الكتب؟ ما يمكنش، يخص اعاده النظر. اما الجماعه تدخل بالقسط ديالها على حسب الشيء اللي قالوا الاخوان قالوا 5%، شوف تخصص الميزانيه ولا شوفوا المحسنين ولا شوفوا جهات اخرى. جمعيه المجتمع المدني ولا جمعيه اولياء التلاميذ ماشي عدو ديال شي واحد. الهدف ديالها هو التلميذ. كاع الهدف ديال المعلم ولا ديال المدير ولا ديال الجمعيه، الهدف ديالنا واحد هو التكوين ديال المعلم التلميذ. منين يكون التلميذ في المستوى يكون مزيان،
لحقاش تيم بيبينيان هذاك هي النقله ديال اللي غادي تكون مزيانه الا صلحناها من نهار الاول اللي بدينا وقفنا من نهار الاول. ولكن كنشوفوا نعم سيدي كما قالوا الاخوان المديرين اللي عندهم الفرعيات، تنشوفوا السيد الرئيس انه كاين موظفين، كان يمكن عندنا الفائض ديال الموظفين في الجماعه، شوف اعاده النظر انه هذوك الفرعيات شوف تعطينا شي موظفين انه يكونوا تما في داخل المؤسسات، يعني يعاونوا لا خدمه المؤسسات التعليميه، واخا انه من الاختصاص ديال النيابه اللي خص توفر لهاد الناس لحقاش تيزيد راه مشكله، راه الاساتذه كان المعلمين اللي كانوا كيقراو تما يومين في السيمانه ما عندهم مسائل والتلميذ كيضيع، ولا واحد المعلم في شد الاولى والثاني والثالث قسم واحد، ثلاثه ديال سميتو الاول والثاني والثالث في قسم واحد، ولا الثالث والرابع والخامس في قسم واحد. وكاين ثاني عاود واحد المشكل كديروا النيابه على اساس انه كاين معلمين كيدخل عند كيجي كيوقع الحضور ديالو، وفي التالي واحد 15 يوم كيديو وهو محسوب على المؤسسه ديال مهدي بن طمار. تيجي نعم سيدي تيجلس تيدخل يسيني التوقيع ديالو انه راه مسائل واحد 15 يوم كتصيبو في وزاره الثقافه. مشى الجماعات المحليه الدور ديالها، بغينا نعرفوا الدور ديال الجماعات المحليه من الناحيه ديال الهضره المراقبه، بغينا مراسلات ديال السيد الرئيس وديال الناس ديال الجماعه في الموضوع ديال الترابيه ديالو ديال هذه المؤسسه. الخصاص ديالو ذاك الخصاص اللي كاين، علاش ذاك المعلم تيجي تيسحبو كيديو كيجي 15 يوم. وانا كنتلاقى معاه في الناظور مع مسؤول مكلف هذه اعاده نشوفوا مع السيد رئيس قسم التخطيط السيد عبودي، هو راه عارف شنو المشكل ديالو. عندي مراسلات في هذا الموضوع راه ما عندنا، ولكن بغينا التدخل ديال السيد الرئيس. اما فيما يخص عندنا المشكل ديال طرحناه ديال الهدر المدرسي ديال البنات، سمعنا بانه الطوبيس غادي ديال البنات غادي يكون، وكاين قالوا بلي لا وكاين، ولكن انا كنلاحظ الطوبيس كيدير الدراري والبنات مجموعين. وهضرنا على الامن، المحيط ديال الامن ديال المدرسي ديالنا خص يكون عندنا الامن، الاعداديه خص يكون فيها الامن، الدخول والخروج ديالو، غير يمشيو السلطه المحليه يشوفوا مع السيد الرئيس مع السلطه المحليه باش تصيفط لنا في الدخول مع الصباح ومع العشيه في الخروج ديالهم. يمشي واحد من السلطه المحليه، واحد من الدار الملكي، يمشي تماك غير التواجد ديالو تماك هبه للمؤسسه في الدخول والخروج. وبغينا قدام الاعداديه كاين واحد المجموعه ديال سميتو واحد الفضاء تماك، راه داك التاشون ما بغاوش داك الاخر، هذاك ماشي دخول لوبيرونمون ديال المؤسسه، المحيط ديال المؤسسه خص يكون المستوى اللي كيشرف في المؤسسه. راه الجامع تماك كاع النفايات ديال الشانتي ديالو جمعها قدام الاعداديه، هذاك ماشي دخول المدرسه. على حسب الاجتماع اللي شفناه اللي حضرنا ليه في العماله، على اساس انه كاين لجنه اقليميه اللي كتدور على جميع المؤسسات التعليميه من اجل الدخول المدرسي. بغينا نعرفوا واش هذه اللجنه جات لبني شكار ولا ما جاتش. الا ما جاش حنا غادي نبلغوا السيد العامل على اساس انه باللي ما كاين حتى شي لجنه. الساده المديرين، واش جات لكم شي لجنه اقليميه؟ ما جات حتى شي حاجه. حنا غنبلغوا السيد العامل على اساس انه ما كاين حتى شي لجنه. سميتو شنو ان شاء الله حنا تنتعلموا مع واحد النقطه السير، حنا تنتعلموا مع اللجان النيابيه ماشي الاقليميه ديال العالم.
لا اما الاقليميه احنا عندنا سميتو مسائل اقليميه اليوم. كاين لجنه اقليميه، كاين لجنه محليه ديال بنيشيكا ثاني عاود عندها الدوريه ديالها. الهدف ديالنا سي حميد حنا ماشي اعداء ديال حتى شي واحد، حنا خوت نتعاونوا نمشيو لبعيد. بحال اللي جاو الاخوان هنا سميتو مجموعه ديال راسواك، جاو مجموعه بالمعلمين ديالهم بولادهم بالقاتله ديال سميتو، غدا غادي نمشيو لعندهم نشوفوا العين المكان، نشوفوا المشاكل ديالهم. نورمالمون هادو واش هذا دخول مدرسي؟ ما بقاش دخول مدرسي. الا بغينا نصلحوا واش واحد المدرسه في الاخر بلي بوغافل ناضت ليه قيامه طلعوا ليها. حنا عندنا 5 الحجرات في الاسواق ما ناض حتى شي واحد. اسمح لي ثاني عاود، عندنا ثاني عاود حيف على المنطقه ديالنا بني شيكان عندها 25 دائره، عندها 4 ديال الطوبيسات. اعزانا عندهم 16 دائره، عندهم 16 طوبيس. شوف احنا عندنا ما كاينش حتى الا قلنا وارثين شي حاجه يعطونا غير حق ديال المراه النص، حنا ما عطينا حتى الثمن. اصلا برلماني يعني علاش واش من الصفه باش بني بوغافر هي 16 وحنا نديو 4؟ هذه اعاده النظر. والسلام عليكم. التي تحملتها وتقلدتها بصفة مدير، أعتقد أن أحيانا أو يوميا تنتابني ألم أكثر مما ينتاب الآباء ولا أي مسؤول من المسؤولين. لماذا؟ لأن مجموعة استرارة تتخبط في مشاكل مثيلاتها مثيلات مجموعة المدرسية الأخرى التي تتعلق بجماعة بني شيكا. هذه المشاكل منها بعض المشاكل أو جميع المشاكل التي سوف نتحدث عنها فهي موجودة، حلها موجود عند الجماعات المحلية. كيف يعقل؟ فرعية بعجاجة وهي في التراب جماعة لا تتوفر لا على ماء، لا على كهرباء، لا على طريق، لا على مرافق صحية. كيف يمكن لها المؤسسة أن تعمل؟ حتى السكان بدأوا يهجرون، فلحد الآن سجل عندي تلميذ واحد في القسم الأول. هذا نجم عن ماذا؟ سابقا كان يسجل أزيد من 20 تلميذ في هذه المؤسسة، ودرس فيها مجموعة من الأساتذة يذكرون تلك المنطقة ذكريات يعني خالدة عندما كانت توفر الكهرباء في جامعة، ولكن قرن 21 ومازال المؤسسة لا توفر على كهرباء، فهذه غريبة من الغرائب. الماء التلاميذ لحد الآن يزورهم ولو قطرة ماء يجدونها، إلا الإنسان التلميذ كيجيب معاه واحد القنينة بحال هذه، والأستاذ مسكين يوميا كيطلع حتى هو بقى على سيدي حرازم. والمبيته أين؟ ذهابا وإيابا راجلا يوميا من المركزية عندي، وسلمته سكني الوظيفي الخاص كيسكنوا فيه، ويوميا 4 كيلومترات راجلا كيمشي مع الصباح ويرجع مع العشية يوميا على هذه الحالة. حتى عندهم بعض الأحذية خاصة بفصل الشتاء، لباس فصل الشتاء سنويا. أمور هذه الأساتذة ما تعلم منهم شي واحد إلا أنا، لأني كنشوفهم يوميا على هذه الحالة.